ها عم بتنام على صدر مين؟ هاي احلى وحده بشوفها بحياتي انا. بدك تنامي تعي نامي. يلا نامي والله نامي نامي مثل شوي. شوي. ايه حطت راسها على بس كتفها. يلا انبسطت لاني لعبت تعال نلعب. هاي جلال. بتضلي سرقه مني. جلال لولو باسته مرتين. مرتين صح؟ وعشان تعرفوا انا الام عم بحكي يعني مو انا جاي الا باي بس ما بتحبه، بس بس إيه، بس بالبداية خافت منه لولو باي كثير. باي. يلا قولي له باي. لولو باسته مرتين. مرتين صح؟ وعشان تعرفوا انا الام عم بحكي يعني انا مو جاي الا باي بس ما بتحبه، بس بس إيه، بس بالبداية خافت منه لولو باي كثير. باي. يلا قولي له باي. جلال لولو باسته مرتين. مرتين صح؟ وعشان تعرفوا انا الام عم بحكي يعني انا مو جاي الا باي بس ما بتحبه، بس بس إيه، بس بالبداية خافت منه لولو باي كثير. باي. يلا قولي له باي. لولو باسته مرتين. مرتين صح؟ وعشان تعرفوا انا الام عم بحكي يعني انا مو جاي الا باي بس ما بتحبه، بس بس إيه، بس بالبداية خافت منه لولو باي كثير. باي. يلا قولي له باي.